مقام الشيخ تركي لو كتبت من الشعر ديوان، بيوت الشعر في عيني تقول بيوت مهجورة. مرحبا الشيخ. السلام عليكم. حياك الله، حياك الله. حياك الله. كيف طمنا عنك؟ عساك الحمد لله. الله يهديك. مرحبا مرحبا. الحمد لله على السلامة. ما ترى باس، ما يجيك ان شاء الله، ما يجيك طهور ان شاء الله. مرحبا مرحبا. سلامات يا دكتور. يلا حي. مرحبا ابو نايف. مقام الشيخ تركي لو كتبت من الشعر ديوان، بيوت الشعر في عيني تقول بيوت مهجورة. هذا نسل الشيوخ اللي تسولف عنهم العربان، لهم في العرف والحكمة حكم وأقوال ماثورة. هم أهل الشان والوقفات لا جل القبيل الشان، يا نشبة علوم مدور الشيخ بحنجوره. يا فرسان القصيد إن كان معكم للقصيد عنان، أنا في وسط راسي مهرة شرسة ومطيورة، ما يرضيها من الف الريس لا شالح ولا ركان، يا دوب تلد نظرتها لأخو سعدة وأخو نوره. بعد روضتها واستسلمت بسم الله الرحمن، بغزي وانتصر لو انطح الغارة بماصوره. يا سلطان اسلم وسلم على متعب وابو سلطان، وبلغهم تحية الرفيق وصادق شعوره. ترى من يوم ابو سلطان كلمني وانا بحلان، ادور للكلام اللي يجمل دوري ودوره. ما بشي ما يصل منزلتكم بالفم المليان، بشي يليق ويظهر الرجال عن طوره. لو ان الشعر في قبضة يميني بس بعض احيان يطيش يا ذكر هيبة معازيبه وجمهوره. مقام الشيخ تركي لو كتبت من الشعر ديوان، بيوت الشعر في عيني تقول بيوت مهجورة. هذا نسل الشيوخ اللي تسولف عنهم العربان، لهم في العرف والحكمة حكم وأقوال ماثورة. هم أهل الشان والوقفات لا جال القبيل الشان، يا نشبة علوم مدور الشيخ بحنجوره. أنا يوم أذكر التاريخ وأسولف مع الشيبان، حفظت علومهم في الذاكرة بالصوت والصورة. ليا جال الفخر طالي وجاب طالي الشجعان، تجيك بذكر الناجع سيرة بالخير مذكورة. ولد علي عقيدة للنظا ومجري الذلان، تنصها اللزوم وياخذون الشور من شوره. جنابه من الخايف وبيته مدهل الضيفان، مقر الجود يوم الجوع والاحوال ميسوره. وعقب له رجال في المواقف تخلص الديال، يا طال الكلام تبرك العايل على زوره. لو ان الوقت غير الوقت شفت الفعل والبرهان، يبين المعدن الاصلي من القصدير والنوره. لكن اليوم في نعمه وفي خير وفمن ومان، تحت رايه حكومتنا بشرع الله ودستوره. لكن اليوم في نعمه وفي خير وفمن ومان، تحت رايه حكومتنا بشرع الله ودستوره. يا فرسان القصيد إن كان معكم للقصيد عنان، أنا في وسط راسي مهرة شرسة ومطيورة، ما يرضيها من الف الريس لا شالح ولا ركان، يا دوب تلد نظرتها لأخو سعدة وأخو نوره. بعد روضتها واستسلمت بسم الله الرحمن، بغزي وانتصر لو انطح الغارة بماصوره. يا سلطان اسلم وسلم على متعب وابو سلطان، وبلغهم تحية الرفيق وصادق شعوره. ترى من يوم ابو سلطان كلمني وانا بحلان، ادور للكلام اللي يجمل دوري ودوره. ما بشي ما يصل منزلتكم بالفم المليان، بشي يليق ويظهر الرجال عن طوره. لو ان الشعر في قبضة يميني بس بعض احيان يطيش يا ذكر هيبة معازيبه وجمهوره. مقام الشيخ تركي لو كتبت من الشعر ديوان، بيوت الشعر في عيني تقول بيوت مهجورة. هذا نسل الشيوخ اللي تسولف عنهم العربان، لهم في الشور من شوره. جنابه من الخايف وبيته مدهل الضيفان، مقر الجود يوم الجوع والاحوال ميسوره، وعقب له رجال في المواقف تخلص الديالي يا اول شيء الحمد لله على السلامه، وحنا جينا مزاورين ومطمئنين عليك، انت غال علينا وانت شيخ من شيوخ قبيلتنا اللي نفتخر فيه، وموقفك طيب وعلومك طيبه وذكرك الطيب وعلومك اللي سويتها في المسلمين وذكرك الطيب. وهذا اليوم جوك من كل اتجاه، جوك من جميع القبائل يسلمون ويهنونك بسلامتك، ونحن ندعي لك نقول اسال الله ان يحفظك ويسلمك ويعافيك، ولا نقدر نقول غير الله انه يحفظك، ما لك عندنا غير الدعاء. وحنا نقول لك حافظ على صحتك، تراك غال علينا يا ابو متعب، والله انك غال علينا، ولا نبى من يجيك شيء مهما كان من الامور، بس مهما كان ما نبى يجيك شيء الا غال علينا، وعارفين لو حالة الامور لقيناك لانك انت حر واللي مثلك ولا نفتخر فيك. والله يعافيك ويسلمك. وركن من اركان الجميع. هذا من طيب. والله انك ركن. انت يا شيخ نايف طال عمرك كلامك شت ولا تاج العروسه، وانت امير من ورع عتيبه ومعروف في اعتاد الرقاب وفي الجاهيات وفي العلوم الطيبه، ولا يستغرب منك الطيب طال عمرك، لا انت ولا اخوانك الموجودين وعيال عمك ولا الربع اللي جاي، شت ولا والله ان كل حفل تجي فيه ان يشرف، شت ولا وكلامك الطيب وعادتك الطيبه وذكرك الطيب هذا يرفع رؤوسنا حنا. شوف انا جنوب بس والله بالرجال الطيبين اللي هو اللي يجيب العلم هو الطيب وهو مقدم. انا كنت حق واجد شفت ولا والربع هذول من يوم طلعت من المستشفى ولا لا والله لا تبى خليك معي، والرباعين اللي جو في الليله والله مطمئن، واللي جونا من قبيلتنا والله رجيت يطمنون عليك، الله يحييك والجميع. ونقول كرمك الله وغمان الله. الله يحييكم الله يحييكم، يا مرحبا يا مرحبا. نجلس معك اكثر وقت من العيال الموظفين، العيال الموظفين. يا مرحبا. هذا من وفاك. غالي علينا مهما كان. الله يخلينا، شكرا لك. الله يحييك الله يحييك، شرفتونا بالزياره طال عمرك، والله يجزاك خير. واجب هذا، هذا من وفاكم طال عمرك. اكبر الواحد يستاجر عليه هو الواجب عليه اللي مثل هذا. انت وافي. اهم من المناسبات واهم من العزايم واهم من كل شيء. هذا والله من وفاك. زيارة المريض ومواساته ولا عاد وابن عمه. هذا والله من وفاك طال عمرك، والله يكتب اجرك ان شاء الله. نعمة المسلم فاخيها المسلم. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الحمد لله الحمد لله. تحت ظل قيادتنا ولا الله يحفظهم طول عمرهم، والله لا يرينا ولا يريكم مكروه يا الامير ان شاء الله. جزاكم خير، تصبحون على خير طال عمرك. الله يستر عليكم يا مرحبا.